في الفيديو ده هنتكلم على topic مختلفة شوية. التوبيك بتاعة normalization. ايه هي normalization of data؟ هي process بطبق فيها مجموعة من التيستس او بنسميهم النورمال فورمز عشان اعمل حاجة من اتنين، يا اما ان انا certify goodness of الديزاين بتاعي، وده بيساعدني ان انا minimize redundancy او بعض الانوماليز اللي هي المشاكل اللي ممكن تحصل زي الانسيرت او الابديت او الديليت، يا اما ممكن استخدمها عشان اعمل طريقة تانية للديزاين بتاع الداتابيس بتاعتي. ليه بنحتاج النورماليزيشن؟ لو بصينا على الاكزامبل اللي موجود هنا وافترضنا ان ده ديزاين بتاع داتابيس موجودة عندي، هلاقي ان الديزاين بتاعي عبارة عن 2 tables. تيبل اسمه employee department وتيبل اسمه employee project. والكومن ما بين التو tables ده ان ال SSN بتاع الامبلويي موجود في التيبل بتاع employee project as foreign key، وهو مع البروجكت نمبر الاتنين مع بعض عاملين composite primary key. طيب ايه هي المشاكل اللي ممكن تبقى موجودة عندي هنا؟ زي ما متوضح في الاكزامبل ان انا عندي مشكلة redundancy، تكرار. يعني ايه تكرار هنا؟ انا كل لما بقول ان في موظف عندي متعين في ادارة معينة بقول اسم الادارة ايه وبقول رقم المانجر بتاع الادارة دي ايه. فلو افترضنا مثلا ان في ادارة رقم 5 دي انا عندي 100 موظف، في المقابل انا كتبت اسم الادارة 100 مرة وكتبت رقم مدير الادارة 100 مرة. نفس الحاجة هنا في التيبل بتاع الامبلويي والبروجكت، انا عندي هنا الكولم بتاع الامبلويي نيم، اسم الموظف. already الداتا بتاعت الموظف عندي متسجلة في التيبل بتاع employee department. however أنا كل لما بقول إن موظف اشتغل في مشروع معين بروح أسجل اسم الموظف ده إيه، وكمان بقول اسم المشروع واللوكيشن بتاعه. فبعدد الموظفين اللي شغالين في مشروع معين هلاقي إن ظهر عندي اسم المشروع متكرر واللوكيشن بتاعه كمان متكرر. يبقى دي كده مشاكل التكرار. طب التكرار بيعمل لي كذا مشكلة، من ضمن المشاكل بتاعته بيأثر على الستورج بتاعتي والحجم بتاع التيبلز والبرفورمانس بتاع الداتابيس بشكل عام. المشاكل التانية اللي ممكن تحصل مثلا بالديزاين ده ممكن تبقى زي الانسيرت او الابديت او الديليت انوماليز. بمعنى ايه؟ انا هنا البرايمري كي بتاع التيبل بتاعي هو الاس اس ان، فالماستر بتاع الداتا دي هو الموظف، which means ان انا ما اقدرش ادخل بيانات اي ديبارتمنت من غير ما يكون في موظف متعين عليها. نفس الحاجة في المشاريع، ما اقدرش ادخل داتا بتاعت مشروع من غير ما اكون مدخلة الرقم بتاع الموظف اللي شغال في المشروع ده. طيب ده مشاكل الانسيرت. لو انا جيت افترضت اني عايزة اعمل ديليت في موظف معين، الموظف الأخير ده مثلا استقال، فأنا قررت إني عايزة أعمل ديليت للريكورد بتاعه. أنا بديليت بالبرايمري كي، فإيه البرايمري كي اللي عندي هنا؟ الاس اس ان. فلو جيت عملت ديليت للموظف ده معناه إن الديبارتمنت دي قفلت، does not exist anymore. الديبارتمنت دي كان متعين فيها الموظف ده بس، ومعنى ان هو استقال وبالشكل بتاع الديزاين الداتا ده ان انا بقول ان الديبارتمنت دي قفلت، فدي كده مشكلة عندي في الديليت. مشكلة تانية في الابديت، انا قلت هنا ان كل لما بقول ان في موظف معين بيشتغل في الادارة رقم 5 مثلا بروح اسجل اسم الادارة ورقم المدير بتاع الادارة. هنفترض دلوقتي ان انا جيت قلت ان مدير الادارة دي اتغير، فهاجي اقول مثلا انا عندي 100 موظف، فلو هعمل ابديت ستيتمنت تعدل لي رقم المدير بتاع الاداره ده. الابديت ستيتمنت دي بدل ما هتروح تعدل في ريكورد واحد، لو انا عندي 100 موظف هتروح تعدل في 100 ريكورد، ودي حاجه بتخلي البرفورمانس بتاع الداتابيز عندي ابطا شويه. دي كده المشاكل اللي ممكن تبقى موجوده عندي في الديزاين بالشكل ده. يبقى انا كده النورماليزيشن بيساعدني ان انا avoid او اتجنب الدوبليكيشن اوف داتا او الريدندنسي، الانسيرت والديليت والابديت انومالي اللي هي المشاكل اللي ممكن تظهر من الانسيرت والابديت والديليت، والفريكوينت نال فاليوز. لو رجعنا للاكزامبل هنا وقلت ان مدير الاداره ده اتغير او currently ما بقاش في حد، هو في واحد ماشي ولسه مفيش واحد مكانه، وحطيت مكانه نال، انا فجأة هيبقى عندي في التيبل في 100 نال في الكولم ده بس. فده برضو حاجة الديزاين ده يخلي عندي مشكلة في الاكزيستنس اوف النال فاليوز. يبقى تاني امتى بستخدم النورماليزيشن؟ 1 عشان اتست الجودنس اوف الديزاين بتاعي واتاكد ان الديزاين بتاعي ما فيهوش مشاكل. 2 لو انا اخدت داتابيز قديمه او بحاول ابني السيستم بتاعي بيست على existing files، ممكن استخدم النورماليزيشن كطريقه للديزاين.